mattina passato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questa mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via. عقلتوا على هاد التصويره وليدات غادي نحلوها تو سويت باش ما نضيعش لكم الوقت. شوفوا شنو طرا البارح خليكم مع طه الاخر جيدي اش باش نقول لك. اليوم لو 7 مارس 2018 وسامسونج عندها واحد لا سواري اليوم باللي ان شاء الله في سوفيتيل بور لو لونسمون تاع لو نوفو تيليفون اللي سميتو جالاكسي اس 9 وعمي طا دي غالونتي ديجا بصح ندراج وتعاون ندراج عزيز لي هادو السيد ديال اش باش نقول لك تا سي بون تا سي ان بلوغور اللي عنده دي لونيت اللي يقد يقرا بهم يعمل بهم هذا بون وكانوا طلبوا مني ندير واحد لي زيماج اون سلو موشن الوليدات وبحال والو يدوزوا هاد لي زيماج اليوم في لا سواري دونك انا معروض وغادي نمشيو كاملين الوليدات حيت ملي كنكون انا معروض نتوما معروضين كنمشيو كاملين كنكون انا مسافر كونوا مسافرين وكنمشيو كاملين كانوا لاعبين كره نمشيو نلعبو كره داكشي كنمشيو سبور. لا سبور صعيبه شويه سبور ما يمكنش انا ندير سبور بلاصتكم وليدات دونك خصكم تحركوا حيت عندي اون بون بتيت سيونس دو سبور وليدات اليوم وغادي نمشيو نحركوا فيها اش باش نقول لك قبل من لا سواغي. وليدات تلاقاو في لاسواغي سامسونج. مرحبا بكم وليدات في لاسواغي تاع سامسونج معايا وليدات هنايا اون فورم وهي الدخله شوف غيكون الصداع سيغتانمون داخل نطاو مود كلاس واعر. وليدات جيت مع لا فيديو ديالي كاين واحد البالون هنا شفتوه انا ملي كيبان ليا بالون خصني جونغلي. حنا في لاسواري مع الدراري واحد تيجونغلي ليا هنايا جونغلي ليا لا. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. اليوم الوليدات اش باش نقول لك السي طه لابس الكلاس سواري سامسونج وي السلام عليكم وي فري او صافي لونتون وي بون وليدات يلاه رجعنا من لاسوغي الحمد لله داز كلشي بخير شتا مازال كتصب سامسونج اس 9 في دي زوبسيون خياليين الوليدات برافو عليهم. احسن حاجه هي سلو موشن اللي فيه ستادير 960 فريم باغ سكوند الوليدات. انا عزيز عليا لا سلو موشن الوليدات كما كتعرفوها في لي فيديو ديالي عزيز عليا نريتراسي ليستوار تاع لا جورني نبين دوك لي زيموسيون اللي كيكونوا في لا جورني والمسائل. درت دي بيتيت فيديو وليدات اللي نوريكم بيان سور اللي بغى يشوفهم يمشي سور ربح دي فولورز انستغرام انستغرام وليدات طه ايسو ما تنساوش فولويو عمي طه. دونك الحمد لله كلشي داز مزيان عمي طه كلشي اليوم قال لي او طه جيتي كلاس ماشي بحال لي فلوك كتجي شنو كتجي مزيان في الفلوق. مرحبا بكم وليدات نخليكم مع طه ديال دابا دوزو معايا بون بتيت جورني تاع لو جودي اليوم ميركودي واش تشوس با تشوس ما عرفتش. طه tu prends le relais tiens je reprends le relais ici طه bravo عليك très classe monsieur طه. طه
مع الفرحه كنت باغي نكبر هاد التصويره، دابا وحلت ما عرفتش فين نديرها، ما عرفت كاع فين ندير، ما عنديش بلاصه، ولكن غادي نقلبوا لها على بلاصه وليدات. كنت قلت لكم الوليدات اخر فلوق ديال الميتاب باننا غادي نحلوا واحد الكادوات. اونو دوش تريس وصلتني واحد لا ليتر الوليدات حتى هي ياك نقرا عليكم شويه. الاولانيه الوليدات ديجا شفتو باسكو البنت اللي عطاتو ليا فرصتني انني نشوف، قالت لي شوف طاف كوبا. هذا غادي يتحط هنا، سي ان براسلي زويون. اش باش نقول لك طه ايسو ميرسي بوكو. ولا بيرسون اللي جابت لي الكادور بحال تيشيرت معنا في الميتاب. جاني انا براسلي حتى هو. ما عرفتش شنو فيه الداخل، ما بغيتش نحلو تنحلو قدامكم. فوالا جو مع سا ماجيستي لو روا محمد سيس، الله يشافي لينا الله يخليه لينا. كاينه ورقه معاه. سلام طه ايسو، c'est Sheima de Casablanca, exactement de Bernossi. J'ai 19 ans et 2 mois. 19 ans et 2 mois. Ils ont de l'humour, Oulidat. Hein? J'ai vu tes vidéos toujours et vraiment j'aime beaucoup, Allah. Et je te souhaite une bonne carrière dans ta vie, dans ta chaîne YouTube. Et كنتمنى يا ربي يعجبك لو كادو اللي جبت ليك، عجبني بزاف فريمون بزاف، شكرا فريمون بزاف. شيماء اللي عجبك ديرو في البيرو اللي كتخدم فيه. لا والله الا نديرو في البيرو اللي كتخدم فيه، غير داك الكاو الاش بدا شويه تابليكي فيهم. شيماء ميرسي بوكو شيماء. كاينه واحد لا ليتر وحده اخرى وليدات هي هادي. ما نقراش عليكم كامله حيت طويله، ولكن نقرا دي بتيت بارتي. Why thinking what gift can I offer you to truly thank you in English? To use positive words and their magical powers, because the best way to thank someone is زينب. هاد البنت سميتها زينب، هي الاس، انت خصك غير الاس غير شويه الاس بدات هذا حيت كيبان بحال الجي. مي سينو سي بيان، ميرسي بوكو زينب، ça fait plaisir. شكرا بزاف الوليدات على هاد لي كادو. والله سيدي الا غنبقى نفكركم كل نهار بهاد لي كادو بيسكو غادي نخليهم في البيرو ديالي. صباح الخير عليكم وليدات، نهار جديد، نهار توب، نهار بوكو، نهار الشميشه يعني. السلام طاب بوحدو محيح كيغوت بوحدو بحال شي مسطي. واحد الانترفيو خرجات الوليدات خصكم تفرجوا فيها باللغه الفرنسيه، عمي طه مع في اش مع سي عبد الحق نجيب اللي غنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون هنايا لتحت. شميشه ضاربه شويه ولكن صافي دو بيان تقادر الريح شويه. مشات الشتا، نبداو ندخلوا دابا عاوتاني في البرانطون. اش ماشي نقول لك زيد عاوتاني اش كاين؟ مازال كاين شي كادو شي لعيبه زيد. طه ما تولفش طه الكادوات صافي جوك دي كادو بيدا. بيلا تشاو لو 8 مارس الوليدات لا جورني دو لا فام. احسن لا جورني انترناسيونال دي دروا دو لا فام. ومالوغوزمون الوليدات هاد لا جورني ما مفهوماش عندنا بزاف. كاين شي عيالات في لا سوسيتي اللي كيبروفيتيو من هاد لا جورني باش كادوات الشكلاط وفرماج ولا ما عرفتش داكشي. اويلي على انت ما جابش لك الكادو، يا ويلي اش من حوايج واش من لا جورني دو لا فام. ندير الدار تشوفي داكشي لا جورني دو لا فام. هاد لا جورني الوليدات دارت بور ريميموري لا لوت تاع لي فام في لي زاني باسي، ماشي كاع غير في هاد لي زاني باسي ولكن ميم في لي سيفيليزاسيون اللي دازو قبل. في الحضاره الاغريقيه اللي كانت كتعتبر المراه الوليدات اون طون كان اوبجي سيكسويل، وفي الحضاره الرومانيه حتى هي فين كانوا الرومان كيعتبروا المراه كوم ان اوبجي حتى هو باغي ان اوبجي اللي ما كانش عنده بزاف الحقوق مالوغوزمون، واللي داز بزاف لا لوت والمضاربات والحروب باش لا فام كتلقى شويه بشويه في لي سوسيتي البلاصه ديالو. هادشي كيضر في القلب بيان سور. الحضاره ديال الفراعنه فين كانوا كيعتبروا المراه حتى هي كوم سامبول ديال الشر. في الحضاره الاغريقيه حتى كانت كتعتبر كوم ان اوبجي تاع الشر، اي ان ما عرفتش واش عرفتوا ليستوار تاع بوندور تقراو عليها. بوندور اللي كانت لا فام هي لا سورس تاع هاد لي مو كاملين في العالم اللي كاينين، وحاشا لله ان تكون لا فام ديالنا لا سورس ديال كوا كو سوا في لو مال. حاجه لله. المراه تعذبات بزاف وتسخسخات بزاف وماتوا منهم بزاف من اجل الحقوق ديالهم. حتى في لا سيفيليزاسيون اغابه الوليدات، اي ان في عهد الجاهليه كانت المراه معتبره ومنحطه لواحد الدرجه خياليه، الى درجه انك ملي كان كيتزاد ان بيبي وانت وما يسمى في اللغه العربيه ملي كان كيتزاد ان بيبي بنت كان كيتدفن. حتى جات لا ريليجيون وقادت بعض الامور وقادت الحقوق ديال المراه وعطات بزاف د الحوايج للانسان، ان المراه ايغال الراجل بجوجهم مساويين بجوجهم. هذه ما كاينش فيها التخرشيش. المراه والراجل ماشي مطابقين، هي دي ديفيرونس تري نورمال واللي معروفين فيزيولوجيك بيولوجيك
فيزيك وبزاف د الحوايج اخرين. مالوغوزمون وليدات لي ميديا كي بوانتيو لو دوا على لا ريليجيون ديالنا اللي هي الاسلام واللي ما كنعرفوهاش مالوغوزمون بزاف، وكنخليهم يقولوا شي حوايج اللي ما خصهمش يتقالوا بيسكو هما براسهم ما عارفين شي حوايج على لا ريليجيون ديالنا وليدات، وعارفين فوندو وليدات بان لوم اي لا فام سون ديفيرون. نطرح لكم سؤال واحد عادي، في لي جوز اولمبيك الوليدات ملي كيديروا لي كورس علاش ما كيديروش المراه والراجل في نفس لاكور؟ علاش كنديروا لي فام بوحدهم والرجال بوحدهم؟ ها علاش الوليدات كنديروا دي ميكس دوبل في التنس، ميكس دوبل سيتادير مراه وراجل ومراه وراجل؟ علاش ما كنديروا جوج رجاله وجوج عيالات يلعبوا ضد بعضياتهم؟ علاش؟ حيت زعما لا فورس الراجل والمراه. علاش؟ فسروا لي هادشي. سي اون كيسيون توت بيت اللي كتفسر لكم كلشي الوليدات. لي ديفيرونس كاينين، الله يخليكم لينا العيالات ديالنا كما كنقولوا لي فام لا بوتي. كاين بزاف ما يتقال في هاد لو سوجي الوليدات، الله يخليكم لينا الحقوق ديالكم راه خصهم يكونوا، وحتى شي واحد ما يضركم البنيتات ديالنا، ما يخليكم حتى نتوما زوينات وواعرات قاريات وفاهمات وماشي مطنقات. مرحبا بكم وليدات في ماتش دو فوت ديال طايس. اليوم عندي كره، يعني عندي ان ماتش دو فوت، يعني تجوا معايا بيان سور كره مش نلعبوا كره فخير. يلا زيد شويه، حرك شويه، زيد شويه، حرك شويه، زيد شويه، حرك شويه، وزيد شويه، العب شويه، زيد شويه، حرك شويه. مرحبا بكم الوداد. هنا فين غنلعبوا كره؟ تيرات وي ضربه فيه شميشه. ما عرفتش مع من نلعب، ما عرفت ضد من نلعب. عيطوا لي قالوا لي تا واش بغيتي تلعب؟ قلت لهم نلعب، دونك جيت نلعب. جونيور لا مون في il est là نلعبوا ضدهم. ton équipe elle est prête? Ah, mon équipe est prête, hein. Parce que moi je rigole pas. Nous on est prêts, on est venu pour faire du sérieux, hein. On n'est pas là pour s'amuser hein. Avec pour s'amuser. Donc غنفرجكم le manager Mbark qui sera dessus. وي مبارك وي خويا طه الله يحفظك خويا. وفين شكون يعقل على خويا مبارك؟ يحفظك خويا طه. مبارك ميرسي خويا طه. الله يحفظك. وليدات انا بري، توني موجود، كلشي موجود. الفرقه هنا يلاه كتلبس ومي زامي سون بري. فتا كوكو كوميم نو با تصوري. وي قال لي وي تاع الصباح تعطلنا عليهم. كامرون كونتر طائس. On a gagné, hein, alhamdoulilah, c'est nous qui avons gagné. Bah tranquille, hein, on leur a donné une petite leçon de foot. Bravo اليوم. Un jour j'irai au Cameroun. Inch'Allah, مرحبا بلاد ديالي عشيري. الله يحفظك العشير. ميرسي بوكو. بون كوراج، على بروشين مون غران. باي باي. لقيت واحد من الوليدات دابا قشعني طه فين غادي يجي يتفرج فيا، درت ستوري وقف عليا في التيران في البلاصه. معنا السي عثمان هنا الوليدات قدام. شو على في كي دايره جامع حسن الثاني مورانا، ولكن احسن فيا هذه الوليدات. شو على كلشي تسولي تلاقى شي وليد مع كلشي تسولي صافي توجور بليزير. فين بعد كازا من كازا وليدات ديال كازا توجور اون فول. مرة كان معايا في الميتا في المسائي، دابا يلاه تلاقيتو كي دايره الامور ديما صافا انت سباس حنايا. تشوف هذا الفلوق. لا ضروري خلي كومونتير سبسكرايبر ولا لا داير شحال هادي. الله يحفظك ابا عثمان. دونك خليكم اوليدات باش ندخلوا للدار ذاكروا شويه. لا مازال شويه مازال فات. صافي دو بيان بور الناس اللي كيلعبوا كره، عارفين ديك الاحساس اللي كيجيك مورا الماتش ديال الكره، وسورتو مورا لا دوش الوداد. كاينه واحد لاصواغي دابا غادي نمشيو ليها كاملين حيت انا معروض لها، وملي كنكون انا معروض كيما قلت لكم كنكونوا غاديين كاملين بوغ اون سواري. لا عقلتو درت واحد لو فلوغ بارابور الناس ديال لوتيزم ايتترا. دونك لاسوسياسيون اناكتوس اورغانيزا هاد لا سواري. سي اون غروند سواري اللي فيها با مال دو شوز، دوز اكتيفيتي سبيكتاكل لعيبات. انا موجود الحمد لله. داز نهار زوين بور لانستون، شميشه جو زيان وكاين حوايج جايين هاد الويكاند شحال تنهضر لكم عليهم. مرحبا بكم وليدات فوق تاع يسوم شو جميع لا سواري. تليفون بيسا باش نقول لك يلا Oh, mon petit studio, qu'est-ce que c'est, mon petit studio. واحد السيد عاوتاني عمر توجور اون فورم. كره لي سواغي المسائل. الشي الشوفيه ديالي ضربوا واحد الكامروني الشوفيه. سبيسياليست فاش لي كابيتال تاع ليجو ياك. عاصمه ديال فرنسا باريس. الالمان. برلين. بلجيكا. بروكسل. كوت ديفوار مون فرير. ابيجان. الارجنتين. بوينوس ايريس. عاصمه ديال بيرو. ليما. مكسيك. مكسيكو. الولايات الامريكيه. واشنطن. تنزانيا. دودوما. اثيوبيا. اديس ابابا. امارات. اديس ابيبا. استراليا. سيدني. لا.
كومبيرا كامبيرا هذه إمارات. اصعب وحده. سويسرا. برلين جنيف لا. بير برافو عليك. الإمارات. العاصمه ديال الامارات. ابو ظبي برافو عليك. لا غير جينا هنايا عزيز عليا كنشوف هادشي اي لحظه نقد ولكن لا دابا باقي خصنا نكونوا باقي لنا سواغي اش باش نقول لك. المغرب الرباط الرباط برازيل برازيليا على سلامتنا الوليدات. الحمد لله كلشي داز بخير في هاد لا سواغي اللي دازت اليوم بالليل. وليدات الا عقلتوا على واحد فلوق درتو على الوليدات والبنيتات اللي عندهم لوتيزم. هاد لا سواغي دارت باش يجمعوا لهم فلوس لاسوسياسيون ويتعاونوا معاهم المسائل. برافو على هدناها اللي تكلفت بكلشي فريمون توب داكشي سوبر بيان اورغانيزي والناس واعرين وزوينين ونقيين. واحد الفلوق الوليدات اللي كدرت هو على الحب الا عقلتوا. اسمحوا لي نسيت ما نقول لكم واحد الحاجه كانت عجبتني بزاف. واحد الحاجه في هاد لا سواغي شناهي هذاك الوليد يحيى اللي كنت كنسولو على لي كابيتال الا عقلتوا. كنت كنسولو واخا كيعرف توت لي كابيتال عرفتو غيغلط في وحده اللي اكثريه ديال الناس كيغلطوا فيها. لا كابيتال ديال استراليا شحال من واحد كيقول سيدني وهي كومبيرا نورمالمون. صححت عليه و30 دقيقه مورا داكشي طلع سور سين عيط ليه البريزونطاتور وقال ليه يحيى فوالا اش كاين بدا كيسولو فرنسا المسائل كيجاوب مزيان ويقول ليه استرالي باق وما غلطش يحيى قال لهم كومبيرا. قلتها ليه مره واحده وعقل عليها تبارك الله عليه وقال لهم كومبيرا سور سين وكلشي بقى امبرسيوني حيت شحال من واحد كيتسحابو سيدني. برافو على يحيى. الحمد لله داز كلشي طوب الوليدات. اليوم جورني انترناسيونال دي دروا د لا فام كيما هضرنا توتالور دان بوين دو في ان بو ريليجيو. بغيتكم اوليدات كيما درت واحد الفلوق ديال الحب الا عقلتو. اكثريه ديال الناس كيقولوا لي انا كنحب امي انا كنموت على امي انا كنموت. دونك هذاك الحب ديال الام كيرجع ديما وحقيقه حنا كنموتوا على مواتنا كوا كي لونسو الوليدات كنموتوا على مواتنا. دونك وليدات بغيتكم اي مراه شفتوها ولا اي بنت كبيره ولا صغيره شفتوها الا وهذيك المراه غادي تكون شي نهار وهذيك الام غيكون عندها وليدات وهذيك الوليدات قد يكون انت ولا انت. كل ما شفتي شي بنت الا جرب تعتبرها بحال الام باش يكون التفكير ديالك بهذيك الطريقه اللي غيخليك تحترم اوتوماتيكمون انكونسيامون لهذيك المراه اون فاس دو توا. دونك هذا سي ان اكزومبل عطيتكم بارابور لي فيديو ديالنا. اي او دلا هذا ليكزومبل وليدات لو ريسبي راه خصو يكون اومان الوليدات كو سو سوا مي اختي ولا المسائل ديك الهضره ديال لا تفكر قول بحال لا عندك اختك ولا عندك. راه الاحترام خصو يكون بلا هادي ولا بلا هذا سو سوا لي فام انفير لي زوم ولا لي زوم انفير لي فام. برافو عليكم دوزنا نهار زوين ولا فام الوليدات لا فام سي لامور سي لا دوسور سي لا في كثرتي شويه زياد. شحال واحد كيقول لي علاش ما كتقولش بنيتات حيت وليدات نورمالمون هي اونفون وليدات هي اونفون. نهار طوب الوليدات ما تنساوش تشوفوا الانترفيو تاع في اش نخليكم لينك ان ديسكريبشن تاع لونجلي وما تنساوش تشوفوا فوي لوف باز الوليدات سور فيسبوك داروا الانترفيو اللي داروا معايا حتى هي غنخلي لكم لينك ان ديسكريبشن. ما تنساوش تابعوني سور فيسبوك باج تاع ايسوتيا وانستغرام بوغ فيناليزي المسائل لا ويا لو ماكسيموم دو ديتاي وليدات كنتعاملوا فيهم كنتهضروا فيهم. سي انستغرام تاع ايسو الوليدات. خليكم على خير. الله يخلي لكم لينا لي فام جورني انترناسيونال دي دروا د لا فام داز كلشي طوب. خليكم على خير. تشو با تشوس